السلام عليكم. اليوم غادي نتكلم معكم في واحد الموضوع، موضوع اللي بزاف منكم بغى يفهموا وبغى يعرفوا، ولكن هذا هو الواقع وهذه هي الصراحة، ما كاين ما نخبوا على بعضياتنا. المهم غنتكلم معكم شحال من واحد دابا كيبغي يدخل لمواقع التواصل الاجتماعي وما كيعرفش منين يبدا، ما كيعرفش اشنو يدير. شحال من واحد كتلقاه باغي يدخل لمواقع التواصل الاجتماعي ولكن ما عرفش اش من اتجاه يشد، واش قبله ولا بحر. شوف، قبل ما تدخل لمواقع التواصل الاجتماعي خاصها تكون عندك بعدا واحد الفكرة، فكرة ديال المحتوى اشنو غادي دير. راه مواقع التواصل الاجتماعي ماشي يعني فوضى او لا داخل كتلعب او لا كتفلى. مواقع التواصل الاجتماعي كتركز على واحد ال niche. شنو هو هاد ال niche؟ كنتي نجار كتسجل او لا كتصور العمل ديالك اللي كتقوم فيه في اليوم ديالك. كنتي ميكانيك كتسجل داكشي اللي كدير في هذاك النهار. كنتي صباغ، كنتي بناي، كنتي سائق، كنتي يعني manœuvre، اي مهنة كنتي فيها كتسجلها. هادي علاش كتسجل هاد يعني العمل ديالك اليومي؟ علاش كتسجلو؟ لان حتى الناس اللي باغين يتفرجوا في هذاك المحتوى اللي كتحط لهم يوميا كيحاولوا كيستافدوا منك، وهنا كتبدا كتكسب واحد ال client وكتكسب واحد الجمهور وكيتعاطفوا معك الناس وكيعودوا يبارطاجوا ليك ويديروا لك متابعه ويتابوناو عندك. يعني حتى الفيديو ديالك كيبارطاجوه في الحساب ديالهم الشخصي. علاش؟ حيتاش اصلا انت كتعطيهم واحد المعلومة اضافية جديدة بعيدة عليهم هما بكل بعد، وهنا كيستافدوا منك. اما باش غتقول ليا او لا يعني كتحاول تقول غادي ندخل لهاد مواقع التواصل الاجتماعي على انني باش نكون مشهور او لا انني باش يعني نتخلص، وانت ما عندكش واحد الهدف يعني واحد ال domaine اللي انت كتستمر او كتعمل فيه يوميا باستمرار، راه هنا كنقول لك حبيبي كن على اكيدا وكون على يقينا بانك في البداية ديالك غادي تفشل وما غاديش تطول. علاش ما غاديش تطول؟ لان انت ما كتعطيش واحد القيمة مضافة لهذاك المحتوى ديالك. هذا غير نصيحة بسيطة من عند خوكم. دائما كنتي بناي سجل المحتوى ديال البني، راه بزاف ديال الناس كيهتموا بهذاك المحتوى. كنتي cycliste سجل يعني داكشي اللي كتقوم فيه في النهار ديالك وبارطاجيه مع الناس. كنتي يعني نجار بارطاجي داكشي اللي كتقوم به في النهار ديالك. هادشي باش يعني هكا كتبدا كتاخد واحد يعني كتاخد واحد المعلومات وكتبارطاجيهم مع الناس اللي الناس محتاجين ليها. هذا كان فيديو بسيط الناس اللي بغات تبدا المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك واليوتيوب، يعني غتركزوا على داكشي اللي كتعرفوا ليه باش هكا تبداو كتستمروا ان شاء الله في المحتوى ديالكم، والمحتوى ديالكم راه غادي يعجب الناس اللي محتاجينه. انا شخصيا اللي كنهضر معكم راه كنتفرج في مثل هذا المحتوى اللي هو كنستافد منه انا وكنبارطاجيه. عندي بزاف ديال المعلومات ما كيكونوش عندي، وكنتفرج في المحتوى ديالو وكنستافد وكنفهم وكنعرف، واخا الدوميل بعيد عليا كل بعد. لكن انت ولا انت الا بيتي تعلم صناعة المحتوى وتولي مشهور وتولي معروف. وتكبر ال page ديالك ولا القناة ديالك، خاصك تكون انت من ضمن هاد الاشخاص اللي قلت ليك واللي ذكرت ليك في هذا الفيديو. لهذا نوض وبدا تسجل في داك الشيء اللي كتعرف ليه. غير هو خاصك تكون عندك واحد المصداقية مع الناس وتكون الشفافية باش الناس يثيقوا فيك ويبداو يعني كيتفاعلوا مع الفيديوهات اللي كتحط بشكل يومي. السلام عليكم.